بلغت قيمة سوق أدوية السعال العالمية 5,232 مليون دولار في عام 2019، ومن المتوقع أن تتجاوز 6 ملايين دولار بحلول عام 2027. نمو السوق العالمية لأدوية السعال يرتبط بارتفاع الإصابة باضطرابات الجهاز التنفسي، بالإضافة إلى الزيادة في أعداد المسنين والتلوث الهائل حول العالم. لا تنصح إدارة الغذاء والدواء الأمريكية FDA بأدوية السعال التي تصرف بدون وصفة طبية للأطفال أقل من عامين، لأنها قد تسبب آثاراً جانبية خطيرة، خاصة إذا حصل الصغار على جرعات زائدة عن الحاجة. عام 2007 نشرت دراسة في دورية أمريكية خلصت إلى أن تناول العسل للسعال الليلي عند الأطفال يعمل على قمع الأعراض بشكل أفضل من أدوية السعال. أطباء آخرون حذروا من عدم غسل الأسنان بعد تناول شراب السعال، ما يمكن أن يسبب التسوس، حيث تعمد شركات لإضافة الكثير من السكريات لجعل الشراب مستساغاً.